كوكو البنات، مرحبا بكم. معكم غزلان من مكناش شوب. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ديالي بيان سور اللي غتبان لكم السميه ديالها تحت مكناش شوب باينه بحال لي ريزو سوسيو ديالنا كاملين. كنشكركم نتوما كاملين اللي خليتوا لي فريمون دي كومونتير زوينين واللي شجعوني جوستومون اني نحط لكم كل 3 جور فيديو جديد بدي برودوي جداد اللي كنبارطاجيهم معكم واللي كنجربهم بور لا بروميير فوا. دونك بيان سور الا كنتو اول مره غتشوفوا هاد لا فيديو ما تنساوش انكم تابوناو معنا، تفعلوا بيان سور الجرس باش اشاك فوا حطيت شي فيديو جديد تجيكم نوتيفيكاسيون. وبيان سور البنات كاملين اللي ديجا تابوناو معنا شكرا شكرا لكم بزاف بزاف. دونك غنجرب معكم اليوم اول مره هاد لا باليت ديال اناستازيا، وغنوريكم كيفاش انكم تراسيو الحجبان ديالكم المبتدئات بيان سور بجل ديال الحجبان. بغيتوه ديروه فاتح مغلوق، مهم ليسونسيال انكم تعرفوا طريقه سهله جدا اللي اول مره الصراحه غنجربها، وبمكياج ثقيل شي شويه فوميو ان الحجبان يكونوا باينين اكثر. دونك باش تعرفوا التفاصيل وباش تحصلوا على لوك عادي بحال هكا بطرق سهله في داركم بالماتيريال ديالكم. دونك تبعونا حتى الاخر. وما تنساوش خليوا لي كومونتير ديالكم الى عجبكم هاد الشيء. سينو لي زارتيكل كاملين اللي استعملت راهما ديسپونيبل في المحل. غنخلي لكم لي كوردوني ديالنا، بغيتو تدخلوا لاباج باش تشوفوا الاثمنه تشوفوا لي زارتيكل. مرحبا والف مرحبا. دونك بقاو معايا حتى الاخر. دونك فوالا غنبداو على بركه الله. بيان سور من بعد ما نظفنا الوجه ديالنا مزيان، انا بيرسونيلمون كنستعمل هاد لابوس سيليكون غزاله رخيصه، والنتيجه ديالها الصراحه ملي كتغسلي بها غزاله بزاف. دونك سورتو هاد البلايص هادو اللي فيهم لي بوين نوار، دونك بزاف البنات كيستعملوها. الثمن ديالها داير 13 درهم، وممكن تستعمليها مع اي برودوي كسوا غوماج كسوا الصابون ديالك اللي بغيتي تستعمليه. دونك غنبدا نرطب كوميم لابو ديالي باميرة لندن كوم دابيتود. دونك 2 قطرات ولا 3 كافيين. دونك كيما مولفين، سوا بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال لي بور يستعملوا ان برايمر ديال لي بور اللي الوجه ديالو عادي، ولكن في بعض الاوقات في العام كيولي ناشف يقدر يستعمل بحال هكا اميرة لندن اولا فارسالي باغ اكزومبل. دونك اي برودوي يناسبكم ماشي مشكل. كما قلنا ليسونسيال انك انتي ترتاحي. دونك ملي كتستعملي كتحسي بان كاين كوميم فرق. دونك غنبارطاجي معكم شي حويجات اليوم عاوتاني بور لا بروميير فوا باش نجربوهم وباش نشوفوا النتيجه ديالهم. كنتسنى على ما الوجه ديالي يشرب مزيان الزيت. كما البنات اللي شافوا ديجا في التوتوريال اللي كنت درت على اميرة لندن، دونك زيت ارغان 100% ما فيها حتى ضرر، بالعكس. دونك انا داومتها دابا مده واحد نقدر نقول واحد 2 سيمانات فريمون زوينه. ما بقاش عندي داك المشكل ديال التقشير. دونك واخا ما نبغي ندير حتى شي حاجه في وجهي في الصباح سورتو ما كنديرش مكياج في الصباح، دونك كيبقى الوجه ديالي رطب. دونك كنتسنى على ما ينشف شويه هادشي ولا بو ديالي تشرب مزيان لو برودوي، ورجعوا باش نبداو لو فون دو تان ديالنا. دونك فوالا هنا لابو ديالي شربات مزيان الزيت ولا البرايمر ديال اميرة لندن. غندير لو فون دو تان ديالي ديال نيكس كما كيعرفوا البنات. دونك لا كوفرونس ديالو زوينه ماشي مات لي فلويد. و غتشوفوا بيان سور البيوتي بلندر انا ديجا فزكتو. نورمالمون قبل ما يفزك كيكون قد هكا صغيور، ابخي الا فزكتيه بما ورد كيكبر شي شويه مي كيولي رطيب وسهل في الدمج ديال الفون دو تان ديالك. دونك فوالا غندير في الاول في وجهي كامل، ابخي عاد نعاود استومبي البليصات كاملين غير بشويه. كما قلنا بالنسبه للناس اللي كيبغيو برايمر ديال لي بوبيير،
كما قلت لكم ديجا في التوتوريال اللي قبل بان يكفي انك ديري كونسيلر الفون دو تان ديالك راه كيعوض البرايمر، يعني كيشد لك اي لون بغيتي ديري كيشد. مي سينون راه كاينين دي برودوي سبيسيال بور لي بوبيير او لا بور ان برايمر بوبيير. فوالا كما كتشوفوا ساهل فون دو تان ديال نيكس. بون انا كنستعمل انا غنقول لكم اكزاكتومون الميديوم اوليف، والثمن ديالو 150 درهم بالنسبه للناس اللي انتريسي بهذا لو برودوي. دونك راه ديسپونيبل في المحل، وسينو فيه بزاف د لي طا. لافونتاج في نيكس انا دايرين ميم لي طا مغلوقين بالنسبه للصميمات مغلوقين شويه، راه كاينين لي طا ديالو. فوالا دونك بالنسبه لي سي بون. غندوز ابري لو كونسيلر. الوغ لو كونسيلر اللي غنستعمل اليوم هو هاد لاباليت هادي ديال ماكس فاكتور. دونك فيها كونسيلر و هايلايت. دونك باش نابليكيه غنستعمل هاد البانسو بلا. فوالا حيت باغا جوستومون ان تحت عيني يبان فاتح اكثر، سورتو ان هاد لا بيريود عندي لي سيرن. الوغ دونك غنديرو جوستومون تحت عينيا كوم دابيتود في هاد الحبيطه ديال النيف اولا العظم ديال النيف. غنديرو ايغالمون هنا وندير شويه هنايا باش الفم ديالي الا كاين شي بلايص زعما جوستومون في الدوره ديال الفم كيكونوا غالقين كنفتحوهم بالكونسيلر، وتقدروا تستعملوا اي كونسيلر بغيتو. دونك غندير ايغالمون في لي بوبيير ديالي باش يجي اللون ديالهم موحد. ابخي نرجع لكم من بعد ما استومبيه بالبيوتي بلندر. دونك فوالا دونك انا استومبيت الكونسيلر ديالي. بالنسبه لهاد لاباليت كنظن راكم ديجا شفتوها في لاباج عندي. دونك دايره 100 درهم، وكما قلت لكم لافونتاج ان فيها كونسيلر اي هايلايت اللي غنستعملوه او ميم طون اليوم. دونك من بعد ما ساليت الكونسيلر ديالي غندوز كوم دابيتود البنانا باودر. فينا هي الوغ هي هادي. بون انا كنت كنستعملها الصراحه في الاول بهادي بهاد البونجه هادي، مي ابخي لقيت بان تستعملوا بيوتي بلندر هكا مقسوم من هاد الجهه كيجي احسن. فوالا دونك غنحطها جوستومون تحت العين ديالي باش اللوينات اللي غنخدم بيهم في الفارا بوبيير واخا يطيح شي لون ما يخسر لياش الكونسيلر ديالي. دونك الا بغيتي بالنسبه للفارا بوبيير الا بغيتي اللوان انهم يجيوك ساهلين في الخدمه ديالهم ملي تكوني كتخدميهم بالبانسو فو انك ديري بودغ. سينو الا بغيتي اللوان يجيو باينين ما ديريش لا بودغ فوق عينيك. مي كنصح بان هاد ليطاب ديال ما ديريش لا بودغ يديروها سورتو البنات اللي كيميتريزيو الخدمه بلي زيستومبور اولا بلي بانسو اللي كيخدموا بهم الناس جوستومون الفارا بوبيير. دونك غنبارطاجي معكم اليوم استعمال اول مره ديال هاد لاباليت اناستازيا. دونك غنوريكم اللوينات ديالها. وكما كتشوفوا فيها الاغيزي وفيها المات، مي لويناتها الصراحه زويونين سورتو في هاد لا بيريود ديال الربيع. دونك ما حدني جوستومون لابسه لو فيغ، دونك غنحاول نخدم شي شويه بدي كولور فيغ. دونك غنبدا اول حاجه اني نيطوايي البانسو ديالي باسكو غيبان لكم ديجا خدامه به في شي لون. ما فيها باس انهم يتنيطواياو لي بانسو كاملين. سينو راه كاينه واحد لو بوتي تروك سيليكون تقدروا تستعملوه باش تغسلوا لي بانسو ديالكم، ما غاليش داير 10 دراهم. دونك غنبدا اول لون غنخدم به هو هذا اللون هذا.
باش ندير لا كولور دو ترانزيسيون. فوالا غنخدم كوم دابيتود. فوالا كيما كتشوفوا ملي كنديروا لا بودغ اللوينات كيطلعوا غير بشويه. باغ كونطخ الا حطيتي اللون ديريكتومون على لي بوبيير ديالك بلا لا بودغ دونك كاين لو ريسك ديال يجيك صعيب باش تاستومبيه. فوالا دونك غنخدم هاد اللوين بشويه عليا. فيها بس الا جريت شويه البانسو هكا. ابخي غنبقى غدا وكنديغرادي اللوان او ميم طون ما حتني كنهبط وانا كنصغر البانسو. دونك ما كنخدمش بلو ميم. بوتيت لي دو بروميير كولور تقدروا تخدموهم بنفس البانسو، ولكن من بعد خصكم ضروري تصغروا من البانسو. دونك غنستومبي هادشي مزيان. دونك كما كتشوفوا سي با كيك شوز ديكسترا اوردينير، يكفي ان البانسو تشدوه هكا من الوسط وتكون يديكم خفيفه، يعني ما نبركش بزاف على اللون. وفي نفس الوقت الا خفت ان اللون يخرج ماشي هو هذاك اولا ما عرفتش النتيجه ديال كل كولور، نحاول اني نحطو على يدي هو الاول حتى نشوفو كيفاش طالع، عاد ندير على العين ديالي. دونك كما كتشوفوا لا باليت فريمون il est bien pigmenté. واللي بغات تعرف جوستومون كيفاش دايره اون ديتاي رانا حاطاها في لاباج افيك لو بري ديالها. دونك من بعد غندوز اوبس دونك غندوز لهاد اللون مارون شويه. دونك غنهبط غير شي شويه على اللون اللي ديجا درت قبيله. ابخي غندوز البانسو اخر. دونك غنحط هذا وغنستعمل واحد اخر. فوالا دونك غنسالي هاد ليطاب ونرجع لكم. دونك فوالا من بعد ما ساليت جوستومون باش ندمج الالوان بجوج، بيسكو انا باغا ندير هنا في هاد البلاصه لون دونك ناصع شويه، هو هاد لو فيغ هذا. دونك الا بغيتو اللون كلهم اللي ناصعين بغيتو يخرج لكم نفس اللون في لي بوبيير ديالكم، ننصحكم انكم تستعملوا كونسيلر. دونك غنحاول نرجع لاباليت ديالي اللي استعملت قبيلات، وهذا لو كونسيلر هذا غنحطو هنا. دونك هانتوما غتشوفوا معايا دونك غنحطو كي تنقولوا الجفن المتحرك، حيت عندنا هاد البلاصه اللي فيكس وهذه كتحرك اللي فوق العين. دونك غندير فيها شويه ديال كونسيلر بحال هكا وغنخليه وغنستومبيش. غندير نفس الشيء في العين الاخرى. بحال هكا. ابري غنشد بانسو بلا بحال هكا داير، مي هو ماشي نفس البانسو اللي خدمت به الكونسيلر. دونك هذا سي بون، هذا غيبقى غير الكونسيلر. غنحطو دو كوتي، غناخد بانسو بلا مي يكون غليظ شويه على هذاك، غنيطوييه. ابري غنشد لا كولور ديالي اللي قلت لكم هاد لو فيغ هذا وغنحطو هنا. دونك غتشوفوا بان لا كولور كتجي ناصعه كما كتكون في لاباليت، كما كتجي في عينيك بفضل جوستومون الكونسيلر.
نقدر نسوج شي شويه البانسو باش ما يكونش عندي ليكسي ديال لو برودوي. وهذه الصراحه اول مره نخدم بهاد لاباليت، مي الصراحه اللوينات ديالها زوينين، شفتو اللون كتيخرج. باغ كونطخ الا حطيتيه على عينك ديريكتومون بلا ما ديري هاد المساله ديال الكونسيلر ما كيعطيش بحال هكا. دونك انا الصراحه غير اختيار ديالي، مي لاباليت فيها الصراحه بزاف ديال لي كولور تقدروا تخدموهم كي بغيتو. بون انا اللي كيعرفوني البنات كنستعمل ديما هاد لي كولور، ما بغيت نغير شويه. دونك بالنسبه لي سي اوكي. دونك باش تكون دمج زوين ما بين هاد اللون ما بين لورانج اللي درنا في الاول، غنستعملوا لون شويه مغلوق. دونك غنستعمل بانسو صغير بحال هكا وغنشوف لا كولور تكون مغلوقه شويه. دونك غنحاول ناخذ المارون ديال هاد لا باليت نيود ديال مايبيلين وغنستعمل هاد لو مارون هذا. بيان سور تقدري نتي واللي بغيتي فهمتي جونغ ديري اورانج باين كتر. المهم ليسونسيال ان ما يكونش الفرق ما بين اللون هذا وما بين هذا. دونك ضروري شي كولور اللي غتجي ما بيناتهم بجوج. فوالا دونك غنحاول اني ندمج الالوان كاملين. دونك كما كتشوفوا وغنسالي من عينيا بجوج ورجع لكم. دونك باش نبين كتر هذا اللون، دونك حاولت اني ندير فيه شويه ديال هاد لا كولور ايغيزي. نتمنى انا تكون كتبان لكم. وكما قلت لكم هذا الشيء غير اختيار شخصي، ابري كل وحده وتخدم لي كولور كيما بغات. دونك غنجي كوم دابيتود بهاد البانسو اللي الراس ديالو بلا مي صغيور. دونك غنخدم كوميم الظل ديال عينيا. دونك غنبدا بهاد لا ميم كولور اللي خديت درا شويه. ومن بعد غنديغرادي اللون. دونك غنيطويي البانسو ديالي اولا نستعمل بانسو اخر وندير لو ميم مارون اورانج اللي درت في الاول. دونك فوالا هنا سنيت العينين ديالي. غندوز نلصق الشفار وكما عارف البنات كنستعمل ديما شفار 3 دي. دونك غنلصقهم ونرجع لكم. مو بصعوبه حيت زعما صراحه ما مولفاش كندير الشفار بزاف ومازال ما دربتش عليهم كوم يلفو. بون لصقت الشفار ديالي. دونك كما كتشوفوا كيجيو فريمون زوينين. ابري الفرق اللي كيكون ما بين الشفار وما بين العين ديالك كتعمريه بالايلاينر فات. دونك كنستعمل الايلاينر فاتر ديال نيكس وغنكمل الايلاينر ديالي معكم. دونك فوالا. دونك غنحاول باش ميبقاش يبان الجفن ديالي اولا هاد البلاصه هنا بيضاء والشفار كحل. دونك غنعمرهم بقلم عادي كحل. دونك الصراحه ما عرفتش واش نكحل عيني ولا لا.
بون كحليني. كما قلت لكم قلم ممكن تستعملوا قلم عادي جدا، ماشي بالضروره قلم غالي. مي لو فات انكم دايرين ديجا لا بودغ ليبر ودايرين نفس اللي درتو لتحت، راه القلم ما كيسيحش. بون اليوم ما غنديرش الصراحه لي لونتي باش نغيرو شي شويه. دونك غندير الماسكارا ابري غندوزو الحجبه. دونك انا ساليت الماسكارا ديالي كما كتشوفوا كيجي فريمون الصراحه اللوينات زوينين. دونك غنمشط حجباني مزيان، واخا انا راه حجباني الصراحه خصني نصاوبهم في اقرب وقت. مهم دونك غنستعمل اليوم وغنجرب معكم اول مره لو جيل بور لي سورسيل. دونك انا مستعمله ديما القلم ديالي، مي كنظن باش يكون مكياج بحال هكا ويكون باين اكثر خص ما يكونش قلم فاتح ديال طول لي جوغ. دونك خص يكون سوا غتستعملي قلم مغلوق اولا دونك غنستعملو بور لا بروميير فوا. دونك كنستعمل هذا البانسو هذا باش خلطت لو جيل ديالي مزيان وغنبدا. دونك اول حاجه غندير هو اني كما كنقولوا غنرسمو غير الكادر ديال الحاجب ديالي. غنبدا بالتحت هو الاول، ابري غندوز للفوق. كما كيبان لكم صراحه كيعطي لوين زوين، مي هو ماشي بور تو لي جور. بتات الا بغيتي ديريه تو لي جور يكون لا كولور تكون ان بو ديسكريت. وانا كنبارطاجي معكم الصراحه شي حويجات كنديرهم بور لا بروميير فوا. نتمنى ان تكون الطريقه اللي كنستعمل الطريقه باينه. كما كنقول لكم الا ما زعمتوش على الحاجه المره الاولى راه عمركم ما ديروها. هاد الجيل عندي صافي لونطون الصراحه عمري ما زعمت نديرو. كما كتشوفوا كيعطي اون فورم زوينه للحاجب. سينون قدام كما كنديرو ديما واخا بلو كريون مولفه كنديرها، مي لا ميم شوز بلو بانسو ديالي. هاد لي بانسو خلاص راهم كاينين او كاو زعما بغيتوهم. فوالا دونك جو بونس كو سي بون. غندوز الحاجب الاخر ورجع لكم. سيتي كوميم اون بيل اكسبيريونس اني نجرب هاد لو جيل و شوي ساتيسفيت. سوف كان ما نقدرش ندير الحجباني كل نهار بحال هكا، مي الا كانت مناسبه ميو ان يكونوا حجبانكم فريمون باينين. دونك دابا غندوز نحيد لا بودغ ليبر بيسكو فريمون ساليت عينيا. دونك ما عند دابا ما يطيح. دونك غندير لا بودغ ترانسبارونت اللي كندير توجور. سينون تقدروا تعوضوا هذه ب اون بودغ سوا فاتحه شويه اولا اون بودغ ليبر مي تكون ترانسبارونت بحال لا بودغ ترانسبارونت ديال ريفولوشن حتى هي زوينه. بون تقدروا تزيدوا الا بغيتوا ان كونسيلير باش تزيدوا تبينوا لا فورم ديال حجبانكم، مي جو بونس بور موا سي بون.
دونك غندوز ابخي ندير لو كونسيلر لو كونسيلر لو برونزر ديالي كوم دابيتود. دونك كيما كتشوفوا كناكلو. دونك على حسب بيان سور لا فورم ديال كل وحده. غندير شويه في هاد البلايصه. بيان سور هاد لي زيتاب كلهم راكم شفتوهم في لي فيديو اللي قبل. ما كنغيرش بزاف، مي حاولت اني كوميم نشوف هاد لاباليت ديال اناستازيا واخا كوبي، مي كما كتشوفوا لي كولور فيها صدقوا زويونين الصراحه. دونك بيسكو دايره كوميم ان ماكياج اورانج مارون، دونك غندير كوم دابيتود البلوش ديالي اللي ديجا شفتوه ديال تو فيست. دونك لا كولور ديالو زوينه. دونك هاد لا كولور تقدروا تلقاوها في بزاف ديال لي فاراج اخرين، با فورسيمون هادي بحال ديال اسانس زويونين والثمن ديالهم ما غاليش. دونك غنحاول نجي بان بانسو حتى هو بون بزاف شويه، وغندير ان بوتي كونتورينغ للنيف ديالي غير شويه. دونك يجي كوميم نويف كيبان زوين، و ميم طون سي با كوم ان كونتورينغ كريمي، صعيب شويه الخدمه به. دونك كتباني من قاده. فوالا كيجي فريمون ديسكري. دونك لو بلوش ديالي نديرو في الخدود. دونك هاد لي بانسو اللي كانوا بغاو البنات راه هما كاينين، وكاو بغيتو زعما لا غام ديال ريال تكنيك في لي بانسو راه كاينه. الثمن ديالها الصراحه جد مناسب، 120 درهم. عندك فيها 5 ديال لي بانسو اللي تقريبا كاملين كنخدم بهم دابا. دونك ملي كتكوني دايره كوميم ماكياج باين ما فيها باس ان البلوش تبينيه شويه باسكو سي با تو لي جور. فوالا دونك كما كتشوفوا اللوين كيجي فيه زوين. دونك الخطوات تقريبا الاخرى. دونك غنحاول نبين شويه هاد لابارتي هادي. غنستعمل هايلايت ديالي ديال شانيل. لا شنو غناخذ ان بانسو يكون غير صغيور بحال هكا باش نخدم هاد لابارتي على خاطري. نتمنى يكون كيبان ليكم. ما نعيقوهش بزاف، وميم طون كتجي زوين الصراحه هاد البليصه. و ميم طون في هاد لو كون ديال العين. باغ لا ميم اوكازيون غنستعمل الهايلايت في مره.
كما كتشوفوا اللوين فيه فريمون زوين. فوالا غيبقى ليا الجلوز، غنختار اللون ونرجع لكم. دونك فكرت مزيان ولقيت بان بوتيت هاد لولو كيبغي ان جلوس مارون. دونك قلبت في لاتروس ديالي لقيت هاد الجلوس هذا. بون سي فري كو صافي لونطون ما خرجوا هاد الشكل ديال لي جلوس المهم تلقاو هاد لا كولور بوتيت في لي تروس ديالكم دار الله تلقاو شي جلوس فيه ان مارون، سينون تقدروا تخدموا بدي كولور نيود. بون شوفوا نتوما شنو بغيتو. دونك فوالا دونك تقريبا سالينا. نحاول جوست نشوف واش كلشي هو هذاك، ما بقات حتى شي حاجه نزيدوها وندوزو لوك فينال. دونك فوالا دونك كيما كتشوفوا دي زيتاب ساهلين، دي برودوي اللي تقدروا تلقاو البديل ديالهم با فورسيمون لي ميم في لي تروز ماكياج ديالكم. دونك كيما كنقول لكم هذا اختيار بسيط ونتمنى انه يكون عجبكم. دونك غنوريكم لي برودوي اللي استعملت كاملين. دونك نبداو بالبرايمر. دونك اميره لندن فيها نورمالمون الكبير والصغير. دونك هذا الصغير الثمن ديالو 190 درهم. لو فون دو تان نيكس اوريجينال هذا الفلويد، دونك الثمن ديالو 150. بانانا باودر وكاو بغيتو زعما تثبتو جوستومون لي سيرم ولا الكونسيلر ديالكم. دونك ابروبو الكونسيلر اللي استعملنا فينك فينك هو هذا. دونك سي اون باليت كيما قلنا ديال ماكس فاكتور اللي فيها الكونسيلر والهايلايت كريمي. دونك الهايلايت كريمي مازال صراحه جو لو ميتريز با ترو. دونك حاولت اني نبقى في لي زارتيكل اللي مولفه كنستعمل وكنزيد بشويه بشويه. دونك بانانا باودر هي هذه. دونك واخا اللون ديالها صفر راه كما كتشوفوا ما كتخلي اوكان في صفار ولا هذا. صوف كأن اي حاجه خدمناها في العيون ديالنا وتيلا نزل شي شويه ديال الفريتات ديال الفراجو بوبيير سي ديمونش. دونك اي حاجه هبطات كتحيد بلا بودر. دونك استعملت لكم لاول مره هاد لا باليت اناستازيا. كما كتشوفوا اللوينات ديالها غزالين، بيغمونطاسيون ديالها زوينه بيسكو الريزولطا الي كوميم ساتيسفيزونت فيو كو لا باليت كتسوا 70 درهم. دونك سي على بورتي تو الموند. شنو درت اخر؟ دونك قلنا البلوش استعملت البلوش ديال تو فيس. دونك بهاد لا كولور هكا بيش. مي كيما قلت لكم هاد لا كولور تقدروا تلقاوها بزاف ديال لي برودوي. البرونزر ديالي كوم دابيتود اللي صراحه مازال ما لقيتش شي برونزر احسن. دونك هو ديال ريميل الثمن ديالو 50 درهم. الجلوس اختاريت هاد الجلوس مارون كوم انكم تقدروا تختاروا اي مارون من اي جلوس عندكم. دونك يا با دو بروبليم. ولا بغيتو يكون لوك بلو ديسكري حاولوا انكم ديروا اون كولور جوست نيود. بركه ماسكارا ديالي كوم دابيتود هي الماسكارا ديال ريفولوشن اللي عوضتها ولا بلوتو اللي وليت كنستخدمها بلاصه تو فيست اولا بلوتو باردون تو فيس نيت ديال بيتر دان سكس اللي نشفات لي وليت كنخدمها اكثريه غير الشفار التحتانيين. والشفار اللي استعملت هما شفار 3 دي اللي الثمن ديالهم صراحه رخيص بزاف دايرين 30 درهم. دونك جو بونس كنوريتكم هادشي كامل اللي استعملت. لي بيوتي بلاندر كنخدم بيوتي بلاندر مفزقه باش نستومبي الكونسيلر و الفون دو تان. وهذه كنستعملها كنخليها ناشفه كنهز بها جوست لا بودغ ليبر كيما بغات تكون كسوا بانانا كسوا ديرماكول كسوا ريفولوشن. دونك اي بودغ ليبر سينو تقدروا كاريمون تستعملوا طالك ديالكم. دونك نتمنى ان يكون عجبكم هذا الاقتراح سورتو التيست ديال اول مره نستعمل جل بور لي سورسيل. دونك اول مره غنطراسي حجباني بجل وكما كتشوفوا يكفي انكم تستعملوا بحال هكا بانسو يكون مبزط شويه من القدام. دونك هذا ديال ريال تكنيك 202. فوالا دونك سيتي تو.
بيان سور نتمنى نشوف لي كومونتير ديالكم، قولوا لي واش عجبكم هذا الشيء، واش عندكم شي اقتراح اخر بيتيت بغيتو تجربوا شي باليت اخرى. دونك انا كاينه موجوده، مرحبا نتعلموا مع بعضياتنا كوم دابيتود. وبيان سور مرحبا والف مرحبا باي تعليق او لا اي اقتراح. بالنسبه للناس اللي مازال ما دخلوش لاشين ديالنا، دونك مرحبا بكم. يكفي انكم تابوناو، غتبان لكم سابوني لتحت، غتبركوا عليها. ابخي غيبان لكم واحد الجرس حداها، دونك غتبركوا عليه حتى هو، باش اشاك فوا حطينا شي فيديو جديد تجيكم نوتيفيكاسيون. غنخليكم في الديسكريبسيون قائمه ديال لي زارتيكل كاملين، غنعاود نكتبهم لكم لتحت. لي ريزو سوسيو كاملين بيان سور كما كيعرفوا، حنا كاينين فيسبوك كنديروا لي لايف كل فوندردي مع 8:30، كنوريو لي زارتيكل ديريكتومون. دونك سور انستغرام، سور سناب شات، دونك هاد لي كوردوني كاملين غنخليهم لكم. هاد لي زارتيكل اللي استعملت راه كلهم عندي في المحل ديالي. مرحبا والف مرحبا، وكاو بغيتو تجيو تجربوا وتشوفوا بعينيكم، يا با دو بروبليم. دونك غنخلي لكم بيان سور دي فوتو بور ريزولتا فينال. نتمنى انه يكون عجبكم، وكنتسنى الاقتراحات ديالكم باش بيان سور ندير لكم دي توتوريال جداد. دونك كانت معكم غزلان من مكنه الشوب. تهلاو في راسكم، يا لا بروشين. ما تنسوش تابوناو دابا دابا دابا. باي باي.